ازيك يا سماسيمو؟ الحمد لله. عامله ايه يا سماسيمو؟ كويسه اخبارك ايه؟ الحمد لله. انت عارفه انت فين؟ انت مالك مستعده بقفزه الارنب ليه كده؟ مش عارفه الجهاز ده ايه؟ ده الجهاز لما اول حاجه غلط نو، شاطر. وده لما يكون صح بينو. برافو عليك، دي جميله خالص. اوكي يا سما، يعني انت كده عارفه وفاهمه ومستعده نبتدي؟ اوكي Let's go my darling friends. Only you. انت بتصلحي حاجة ولا ايه؟ لا خالص، انا بفتح بقى عشان اقلب لك الشريط اللي هسجل عليه كل اقوالك. اهو كده بنسجل اهو. بسم الله، واحد اتنين تلاته. علي الصوت بقى على الاخر. يلا نبتدي. اوكي، اسمك ايه؟ سنة. برافو، عندك كام سنة؟ ستة. شطورة، سنة كام؟ أولى ابتدائي. اوكي، إيه أكتر أكلة بتحبيها؟ الفراخ والرز بسمتي. وإيه أكتر أكلة بتكرهيها استحالة تاكليها؟ الطحينة. الطحينة؟ وإيه تاني؟ الجمبري. وإيه كمان؟ الشوكولاتة. الشوكولاتة؟ حاجة بس أول مرة أشوف حد ما بيحبش الشوكولاتة. أنا بحب الشوكولاتة لكن بحبها تبقى عصير. تبقى عصير شوكولاتة؟ ده في إيه؟ بتحبيها كشوكولاتة صح؟ طب بتكدبي ليه؟ بس مامي كانت بتقول أي حد ما تعرفوش ما تقولوش حاجة. ليه بقى مامي الناصحة قالت لك كده؟ معرفش، ماما هي اللي بتقول لي كده بقى. ماما هي اللي بتقول لك كده؟ يعني انت كل اللي قلتيه لي؟ ايه يا عم هي اللي بتقول لي؟ انت بتخلي مامي تقول لي ايه يا عم هي اللي بتقول لي؟ يا ماما. بتحبي المدرسة؟ لا. ليه لا؟ عشان مدرسة اختي وكلهم ما بحبهمش. عشان بيحبوا اختك اكتر؟ لا، عشان بيكرهوا. بيكرهوا اختك؟ عشان ساعات كانوا كلهم اصحاب البنات كانوا هم اللي بيحبوها والولاد كانوا بيكرهوها. ليه؟ انا ما اعرفش. عشان انت عارف؟ انت اكيد عارف. لا لا، مش عارفه. ازاي انا مش عارفه حد حط ازاي ده؟ استغفر الله العظيم يا رب. طب قولي لي الحقيقة، ليه ما بتحبيش المدرسة؟ عشان ساعات كانت الميس بتاعتي انت قصدك عباس ولا المدرسة؟ المدرسة. أنا أصلا ما رحتهاش لكن أنا اتبدأت فيها. اتبدأتي فيها؟ بدأت فيها وبقدمت. واتقابلتي ولا ما اتقابلتيش؟ ما عرفتش يعني ايه اتقابلت. يعني وافقوا انك تدخلي ولا ما وافقوش؟ انت اصلا منين؟ من الشرقيه. من الشرقيه؟ طب قولي لي بقى، مين اكتر حد من اصحابك بتحبيه؟ دانا. دانا؟ ليه؟ عشان كل يوم بتحبني بس ساعات بتقعد تزعق. بتزعق لي؟ وقبل كده ضربت قطه. ضربت قطه؟ وعملت ايه؟ عشتها وانا كنت بحبها. طب قولي لي اكتر حاجه بتضايق ماما منك. اللي انا لما مش بسمع الكلام. تشوفي نفسك حلوه ولا وحشه؟ لما اكون لما شعري ما بحبش شكلي. ليه؟ عشان يبقى مملو مش ملمي متلمي؟ حقيقه ما تهزرش. ما بحبوش يبقى انا بحبه يبقى سايق. يا حلاوة حقيقي كده بيقول انه بيبقى حلو عليكي حتى هو ملموم. لا يعني واضح ان المشكله فيك انت، انت اللي فاهمه غلط. بحب شاي هو مثلا كده. انت كسبتي معانا، اشوفك في التحدي الجديد. يلا باي باي.